كتعلن هذه العلامة على مكان خاص بالتوقف لجميع أصناف المركبات بالخلاص. تعلن هذه العلامة على مكان خاص بالتوقف لجميع أصناف المركبات. كتعلن هذه العلامة على موقف خاص بشحن السيارات الكهربائية وممنوع على جميع أصناف المركبات الأخرى التوقف فيه. كتعلن هذه العلامة على مكان خاص بالتوقف لجميع أصناف المركبات بدون أداء ولمدة زمنية محددة مع مراقبة بقرص. كتعلن هذه العلامة على مكان خاص بالتوقف لجميع أصناف المركبات ويمكن من هذا المكان نركب في حافلة. كتعلن هذه العلامة على مكان يمكن للسيارات الكهربائية تشحن فيه. كتعلن هذه العلامة على مكان خاص بالتوقف لجميع أصناف المركبات ويمكن لي من هذا المكان نركب في القطار. كتعلن هذه العلامة على مكان خاص بالتوقف لجميع أصناف المركبات يمكن لي من هذا المكان نركب في الترامواي. كتعلن هذه العلامة على خطر تشعل العافية في الغابة. من الواجب عليا نرد البال ونتجنب جميع الأشياء اللي تقدر تسبب في الحرائق. كتعلن هذه العلامة على مكان وجود مستوصف أو مستشفى. كتعلن هذه العلامة على ممر ديال الراجلين. من الواجب عليا ننقص من السرعة نسمح للراجلين اللي يدخلوا في الممر يدوزوا. كتعلن هذه العلامة على محطة ديال الطاكسيات. ممنوع على جميع مستعملي الطريق الآخرين الوقوف أو التوقف فيها. كتعلن هذه العلامة على نهاية المسلك المخصص للتجاوز. إلا كنت في المسلك اللي غادي ينتهي ننقص من السرعة ونرد البال ونرجع لليمن من اللي يكون مسموح. كتعلن هذه العلامة على أنني في مسلك عنده اتجاه واحد. من الواجب عليا نتبع اتجاه السام ونكمل طريقي وممنوع عليا القيام بنصف دورة. كتعلن هذه العلامة على عدد المسالك المخصصة لكل اتجاه وكتبين التوجيهات الخاصة بكل مسلك. المسلك الثاني ممنوع على جميع المركبات المخصصة لنقل البضائع. كتعلن هذه العلامة على بداية مسلك ثاني في اتجاه السير وكتبين التوجيهات الخاصة بكل مسلك. المسلك الثاني ممنوع على جميع المركبات المخصصة لنقل البضائع. كتعلن هذه العلامة على إضافة مسلك للتجاوز في كل جهة وتقدر تبين أيضا بداية مقطع طرقي بقارعتين منفصلتين كل واحدة منهم فيها جوج ديال المسالك للسير وكتكون هذه العلامة مكملة بلويحات المسافة أو لويحات طول المقطع. كتعلن هذه العلامة على إضافة مسلك للتجاوز وتقدر تبين أيضا بداية مقطع طرقي بقارعتين منفصلتين كل واحدة منهم فيها جوج ديال المسالك للسير وكتكون هذه العلامة مكملة بلويحات المسافة أو لويحات طول المقطع. من الواجب ما نتجاوزش 60 كيلومتر في الساعة في المسلك الأول أو 80 كيلومتر في الساعة في المسلك الثاني. كتعلن هذه العلامة على إضافة مسلك للتجاوز في الاتجاه المعاكس للسير. من الواجب نلتزم اليمين ديالي وممنوع عليا نتجاوز. كتعلن هذه العلامة على طريق فيها 3 ديال المسالك والمسلك الثاني من جهة السائق مخصص للتجاوز. كتعلن هذه العلامة على وجود مسالك مخصصة للانعطاف اليمن عند الاقتراب من ملتقى الطرق. كتعلن هذه العلامة على وجود مسالك مخصصة للانعطاف اليسر عند الاقتراب من ملتقى الطرق. كتعلن هذه العلامة وجود منفذ الإغاثة في اليمن وهو منفذ مهيئ بطريقة كتمكن من توقف المركبات اللي عندها مشكل في أجهزة الحصر قبل ما توصل لأجزاء خطيرة من الطريق كالمنعرجات والأنفاق وكتكون هذه العلامة غالبا في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على وجود ظروف خاصة للسير أو طريق متفرع بالإضافة إلى خطر تقاطع الطريق مع السكة ديال القطار في حاجز كيتستعمل يدويا. كتعلن هذه العلامة على أن هذا المسلك ما كيخرجش ما يمكنش ليا نستمر في السير للأمام. كتعلن هذه العلامة وجود منفذ الإغاثة في اليسر وهو منفذ مهيئ بطريقة كتمكن من توقف المركبات اللي عندها مشكل في أجهزة الحصر قبل ما توصل لأجزاء خطيرة من الطريق كالمنعرجات والأنفاق وكتكون هذه العلامة غالبا في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على وجود مرتفع أرضي أو مخفض السرعة. من الواجب عليا ننقص من السرعة ونرد البال في الطريق. كتعلن هذه العلامة أن المسلك اللي على اليمين ديالي ما كيخرجش نستمر في السير للقدام أو نقوم بنصف دورة إذا كان مسموح. كتعلن هذه العلامة على نهاية المسلك الخاص بالدراجات ذات عجلتين أو 3 ديال العجلات نرد البال لاندماج الدراجات في حركة السير. كتعلن هذه العلامة
على وجود مسلك خاص للدراجات ذات عجلتين أو 3 ديال العجلات، والاستعمال ديال هذا المسلك ممنوع على جميع فئات مستعملي الطريق الآخرين. كتعلن هذه العلامة على نهاية الطريق السيار، يعني نهاية تطبيق قواعد السير الخاصة بالطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على مدخل ديال الطريق السيار. من الواجب عليا نطبق جميع القواعد الخاصة بالطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على مكان شباك الأداء، وكتكون هذه العلامة غالبا في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على مكان سحب ورقة الأداء، وكتكون هذه العلامة غالبا في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على الأداء بواسطة بطاقة الاشتراك، وهذا المسلك خاص بمستعملي الطريق اللي عندهم بطاقة الاشتراك، وكتكون هذه العلامة غالبا في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على المكان اللي ممكن فيه الأداء بالبطاقة البنكية، وكتكون هذه العلامة غالبا في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على مكان الأداء الآلي بواسطة القطاع والأوراق النقدية، وكتكون هذه العلامة في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على الأداء عن بعد بواسطة الاشتراك والمعروف بجواز، وهذا المسلك خاص بمستعملي الطريق اللي عندهم جواز. كتكون هذه العلامة غالبا في الطريق السيار. كتعلن هذه العلامة على مكان مهيئ لتوقف المقطورات والمقطورات ذات محرك. كتعلن هذه العلامة على ممر ديال الترامواي. بالواجب عليا نقص من السرعة ونرد البال في الطريق عند الاقتراب منه ونعطي حق الأسبقية. كتعلن هذه العلامة على نهاية المنطقة الخاصة بالراجلين. من الواجب نرد البال لجميع مستعملي الطريق الآخرين ونستعد لأي خطر مفاجئ. كتعلن هذه العلامة على منطقة خاصة بالراجلين. تعلن هذه العلامة على تقليل عدد المسالك من 2 ديال المسالك إلى مسلك واحد، يعني أن التجاوز ممنوع إلا في حالة وجود خط وسط متقطع. ومن الواجب عليا في هذه الحالة نحترم قواعد التجاوز، وإلا كنت في المسلك الثاني ننقص من السرعة ونرد البال ونرجع للمسلك الأول. كتبين هذه العلامة 2 ديال الأسهم متعاكسين. السهم الأبيض كيبين اتجاه السير ديالي، والأحمر كيبين الاتجاه المعاكس. وكتعلن هذه العلامة أنه عندي حق الأولوية في السير بالنسبة للسائق اللي جاي من الاتجاه المعاكس. كتعلن هذه العلامة على تقليل عدد المسالك من 4 ديال المسالك إلى 3، يعني أن التجاوز مسموح في المسلكين الثاني والثالث. وإلا كنت في المسلك الرابع نقص من السرعة ونرد البال ونرجع للمسلك الثالث ثم الثاني ثم المسلك الأول. كتعلن هذه العلامة على تقليل عدد المسالك من 3 ديال المسالك إلى 2 مسالك، يعني أن التجاوز مسموح في المسلك الثاني. وإلا كنت في المسلك الثالث نقص من السرعة ونرد البال ونرجع للمسلك الثاني ثم الأول. كتعلن هذه العلامة على الخروج من النفق، يعني نهاية تطبيق قواعد السير الخاصة بالنفق. كتعلن هذه العلامة على مدخل نفق، يعني ممنوع ليا نقوم بنصف دورة أو نوقف ونتوقف إلا في الأماكن المخصصة للتوقف الاستعجالي، ومن الواجب عليا نشعل أضواء التقابل.